وهذه هي مكنسة أحلامك. مكنسة الهوم تك كهربائية 7 في 1، الحل الذكي لتنظيف منزلك بكفاءة وسرعة. تصميم متعدد الاستخدامات يجمع بين 7 وظائف في جهاز واحد: شفط قوي، تنظيف الأرضيات، وإزالة الغبار من الزوايا والأثاث وحتى السجاد. كذلك يمكن تستخدمها للسيارات أيضا. تنظيف أسهل ووقت أقل ونتيجة أروع. وتوفر معنا الآن في الخنجر جاليري. سارعوا للطلب.